أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نتحدث عن ماكينة لحام القوس الكهربائي. مثل ما جاي تلاحظون هذه هي ماكينة لحام القوس الكهربائي. يتكون كل ماكينة لحام قوس كهربائي من قطبين، القطب الموجب والقطب السالب. طريقة تشغيل الماكينة: أول ما توصل السلك بالكهرباء، هذا هو السلك توصله بالكهرباء بالطاقة الكهربائية. بعد ما تم توصيل السلك بالكهرباء راح نشغل منه. الآن هذا الصوت اللي جاي تسمعونه هو صوت الماكينة تشتغل. مثل ما تعرفون كل ماكينة تتكون من قطب موجب وقطب سالب. القطب السالب هو القطب اللي نربط عليه الشغلة المراد لحامها، قطعة اللي أي قطعة نريد نلحمها نربطها بالقطب السالب. أما القطب الموجب فهو يحتوي على الكاوية، هذه هي الكاوية اللي نمسك بيها باليد ويصير بها سلك اللحام مثل ما تلاحظون الصورة حسب نوع اللحام. أعزائي، بالنسبة لهذه الدرجة بعض الأخوة يسألون لي شنو دور هاي الدرجة؟ كل ماكينة تحتوي على هاي الدرجة، كل ما يكون عندك الثكنس مال القطعة المراد لحامها أكبر، كل ما لازم تزيد درجة الماكينة نحو الأعلى. إذا تريد تلحم أي قطعتين سمكهم خفيف مثل ما يقول البول الشخاط أو غيره، فدرجة اللحام خليها على 80 أو 90. أما إذا كانت قطع ثقيلة مثلا هذا النوع من الشيش فلا، لازم تستخدم 120 أو 130 140 في الحدود هذا. إخواننا الأعزاء، بالنسبة لالتصاق سلك اللحام، الكثير من الأخوة يعانون من التصاق سلك اللحام بالشغل المراد لحامه. بالنسبة للالتصاق لازم يصير عندك شمرة. إذا ما عندك شمرة بالماكينة راح يصير عندك التصاق مستمر، ولكن الالتصاق ما دام السلك بارد، عندك السلك إذا بارد راح يصير عندك التصاق. فدائما الأخوة الأعزاء تخلون السلك هذا الأرضي، أنا هذا كان عبارة عن قراصة استبدلتها بهذا الشيش حتى أبدل القطحة الأولى مالتي بهذا الجانب من المعدن هذا. مجرد ما يشتعل عندي السلك يصير عندي اشتعال، راح النوب أروح أرجع أشتغل على القطعة اللي أريد أشتغل عليها. يعني هذه مجرد نعتبرها كتجربة نجرب عليها إن القطعة الأولى اللي عندك راح تصير بهذا المكان. شوفوا إخواني، صار عندي التصاق هالصورة، صار التصاق عندي. مجرد إذا خليت إيدك بمكان واحد، إذا ثبت إيدك بمكان واحد راح يصير عندك التصاق، بس إذا إيدك تسحبها بصورة متحركة، لاحظوا إذا تحرك ما راح يصير عندك التصاق. هسه صار عندي اشتعال بالسلك، هسه وين ما أريد ألحم. إخوان الأعزاء، لازم دائما تلاحظون سلك اللحام هذا إذا تآكلت أو تساقطت هاي الأطراف لازم تبدي تسوي القطحة هاي إلى أن يظهر عندك هذا الجزء اللي هو الصلب، يعني الجزء اللي فوق المعدن، لأن هو هذا أكو معدن هنا داخل هذا السلك اللحام، وهذه المادة اللي تساعد على الاشتعال. أتمنى أن ينال إعجابكم الموضوع. إذا عجبك الفيديو اضغط على الإعجاب وزر المشاركة، وشكرا على حسن المتابعة.